أهلا بكم في حلحل ميديا 68. هنا نشارك سياستنا بكل وضوح وشفافية مع التزام كامل بالاحترام ومحتوى مفيد وآمن للجميع. ما تنسوا متابعتنا والاشتراك بالقناة. أهلا بكم في حلحل ميديا 68. هنا نشارك سياستنا بكل وضوح وشفافية مع التزام كامل بالاحترام ومحتوى مفيد وآمن للجميع. ما تنسوا متابعتنا والاشتراك بالقناة. بلادي يا بلادي يا بلادي يا وردة يعشقها أحبتي، يا جنة عشت بها طفولتي، يا وردة يعشقها أحبتي، يا جنة عشت بها طفولتي، يا جنة عشت بها طفولتي، يا أنت يا ضحية الحروب، يا أنت إريتريا يا جارة البحر ويا منارة الجنوب، إريتريا يا درة البحر ويا منارة الجنوب، من أجل عينيك الجميلتين، من أجل عينيك الحزينتين، يأتي زحفنا من يلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلف السمن سلام وسلفك قارسنا نرنا جي معرفتش عتى أنا أخون قصة مالتي خدت زحلفه معرفتش عتى أتو محمد سعيد ناود أم معرفتش عتى ناي مصحف حامد إدريس عواتي ركبو من قصقاص حرنة إترا أبتحزز بالله استي قدمنا سنت كل ودبات أمونغ أنز نبرة مفل الله من رحاقا بزي قدس محمد إدريس عواتي كم ملكت سورة إترا يا أمنا كمل يسألنا حمو أتسئلو بزعبو دي سمعكو استفلا لي زانتاتاتم بزوحن دليون نحرحدو زدراج أبو مخانو بوحد مفنر أرزخ صحفو أي كيلين تاريخ نمسحفون زتقم أي مسلمين مخنياتو تاريخ مصحف بجبط مسكرنت سنوات استسنى كخون بأمبر كابزن كابتن بستأكتب زانتاتات كخون سلزي قبا بزعباسو عواتي زفلتو حق إذن نسو أم من قصقاص حرنة إعتراض تودب أبال بنباري يبل أبزي أبها هلا أزي زلن تعزبتي خسفر تاريخ مصحف بجبط مسكرنت سنوات تسنى بزعبا ترخبوتاتن فصاميتاتن علتن ورحن زغلص كخون كم زغبا مسملو السماما انت خنا نزي كالوت طلبو نجر نسو نبعلو اي تكبرون ابو صحفو مصحف سنداس تقربن علتن ورحن كوني عمت اي كي تقسي مسرعات عبد ويكاسو في السودان كم مخنياتي يقرب محمد إدريس عواتي نمركاب بزعبا زتن قساقسو سبات اتي بوتا ابي بنبارون مع اسم مخانون أي قلتن بزعبا عواتي مقلتيو بمقصال موصع عواتي نعنا هندبت كويننا مخنياتو قدامينا علوا سوران مكيات نقرارف سلزنبرنا قال أي عواتي أبال من قسقاس حرنت بمنبارو نميدا كوص مسؤول سممع سلزي نبري سالساي نخوص زقدره خنتات نفلت سلزي نبرنا رابعي كنهبو نخيل برد أب إدنا أين برنان موصعو مستمعنا خنتات موصعيون مفلات قال أي من قصقاص حرنت إترا انتاي تقرب له خمس خيل مسؤول متأسسار المفتار كم راخب والسنة قاب مريحنت من قصقاص نزيس معزين متدوار كوني تمأزيزوس ناب كسلا بنفاريت كيدي أب اندا الشيخ محمد شريف أبومبر شنفر من قصقاص حرنة إترا أب كسلا وريده نصبحيتو لأخنا مريحنة أسمرا ناب كسلا مسيو أبتل أخ بتكو يحدقون محمد برهان حسن زقوم إيونيرو
ንሳቶም ከዓ ልክዕ ከምቲ ንዓይ ዝመፅኦ ስምዕማም እዩ ኣምፂእዎም ነዚ ዝኾነሉ ኣብ ወርሒ 1961 ወርሒ 11/1961 እዩ ብዛዕባ ብምክያድ ብዛዕባ እቲ ጉዳይ ድሕሪ ምዝታይ ምስ ዓዋቴ ንምርኻብ ዓዋቴ ንምድላይ ኣብ ሰራዊት ሱዳን ወተሃደር ብዝነበረ ሱሌይማን አቡበከር እትምራሕ ጉጅለ ቆይማ እዛ ጉጅለ በአግማል ተንቀሳቂሳ ንሕና ከዓ ናይዚ ጉጅለ እዚ ምምላስ ንፅበ ነርና ንዕማም ናይቲ ዝተላእኸት ጉጅለ ንዓዋቴን ንምርካብ ብምንባሩ ንዕኡ ንምድላይ ካብ ዞባ ጋሽ ባርካ ብዙሕ እኳ እንተኾለለትሲ ክትረኽቦ ስለዘይከኣለት ናብ ከሰላ ተመሊሳ ክትረኽቦ ከምዘይከኣለት ፀብፀባ ኣቕረበት ንኻልኣይ ግዜ ኣብ ዘካየድናዮ ኣኼባ ዓዋቴ ንምድላይ ክቕፅል ሓገዝ ከዓ ክንገብረሉ ንፁር ውሳኔ ኣሕሊፍና ብድሕሪዚ ትኮ ይሕለጎም መሓመድ ብርሃን ሓሰንን ብመንገዲ ተሰነይ ናብ ኣስመራ ተመሊሶም ኣነ ከዓ ኣቑሑት ብዝፀዓነት ሎሪ ናብ ፖርት ሱዳን ተመሊሰ ይብል ብዛዕባ ርክብና ምስ መሐመድ ስዒድ ናውድ ኣብ ከሰላ ብዝምልከት ብዛዕባ ክልተ ጉዳያት ክነብርህ ቀዳማይ ኣብ ሱዳን ዝኸደና ዕላማ ካልኣይ ብዛዕባ ንሓመድ እድሪስ ዓዋቴ ንምድላይ ዝተለኣኸት ጉጅለ ቀዳማይ ዕጥቃዊ ቃልሲ ብመሪሕነት ትሓኤ ተኣዊጁ ሓመድ እድሪስ ዓዋቴ ንሜዳ ምስ ወፀ بمريحነት ኣስመራ ተኣኪብና ብዛዕባ እተፈጥረ ሓድሽ ኩነታት ብምዝታይ ኣብዚ ዝስዕብ ነጥቦታት በፃሕና ምእዋጅ ዕጥቃዊ ቃልሲ ኣድህቦ ናይ ኩሎም ኤርትራውያን ከም ዝሓሰበ ለ ተሓኤ ተመስሪቱ ኣብ ምንቅቃሕ ህዝቢ ብቁሉዕ መንገዲ ብዛዕባ ፍትሓዊ ጉዳይ ኤርትራ ይንቀሳቐስ ኣብ ዘሎ መድረኽ ብምስጥራዊ ምንቅስቃስ ትርጉም ከም ዘይብሉ تحقيق أنصار من قصاص حرنة إكرا صار منجستي إثيوبيان أبزن قصاص الأوان مكيات عتقاو ناس بخي حفاش حزبي أب كل عتقاو قالسو دو قبل تمز جبرة زنبرة سوعيتهم مستراوي صراحات وسعيد كم زي يقولون مجلس عبالات من قصاص حرنة إكرا بمرحنتهم كم زي فلتون زهبوا زنبرة مجلسي من قصاص حرنة إيترا محبراون كومينيستي أبور سودان إيوم زمرحوه النابلز زرقح زنبري بروباغاندا طب حفاش استأكد قفليت أبي أتو بمالت زكايدو زنبري من العالات يكايد بمنبارو نحنا أب متلخال مقتاونا مسرتات من قصاص حرنة إيترا مرقص نتي من قصاص بزعبات بتحائز تأوجي عتقاو قالسي تأتو سلز جمرو رأي منجستي إثيوبيا سرعة فيدريشن عدميو 10 عامت إيو إذا خاء توديو إيو النابلة ورثات يزربح سلزنبرة أب أديس أبابا زنبرو إيتراوان إثيوبيان إيتران نمس إنبار نخطوصدو سبومتين مقام لنفسهم كسرعو كم زجمرون وتخلي أيزنهاور زمراح بجلة كاب أديس أبابا ناب أسمرا مسيون لمفراس فيدريشن بمقوام سلاماو سلفين خكايدون يقرارب بمنبارو دقفتي إثيوبيا زخونو إيتراوان أب أسمران أديس أبابان بحر مفراس فيدريشن أب إيتران تاون سلاماون بمسفان بزلوهم حيلي أو رجاو سلوا ببقعات مخانوم نمرقاس ناب حيلي سلاسي إنا قروبو نخشيمو زكايدو زنبرو مقبياي شيء هذا النت سلفي إريتراويان نخرجات مسعار نابزن من صحتها من قصاص حرنة إيترا سرحات فدائين كتايد سرحات فدائين زكايدو أبلات من قستي زهدنو زعقبلو أبميدا بطق حيلي كهلو زبل طلب يقرب بمنباروني مريحنة أسمرا تقو يحلقو محمد برهان حسنن أبور سودان كيدوم زعبازي قبل علي ستقيسو زلو قدايات مس مريحنات من قصاص كما ياتو مزازوا مزعنا مزين متكبر مستق أساقسنا بأقات أمي مس محمد سعيد ناود كمتي زولو أب إندا شيخ محمد شريف تراخيبنا أبو مس محمد سعيد ناود أبزكايدنا أخيرا مريحنات أسمرا ززاتيلو نتقفات أغربنا له بحرمني كا إزيز السعب ملسي يبنا
ቀዳማይ ብዛዕባ موصع حامد إدريس عواته بزملكت مريحنت من قصقاص حرنت إترا مسؤول من الرقاب يسعر له أبز قرب أوان زحب الزينة تتسمعوا يخون لا حزبي نمقصاب أمونغو تحائن من قصقاص حرنت إتران بزعبا زرقز له موت قواتات حطو هدرا وحدنت بزملكت مريحنت بزكا ألو متن مثل هدرا وحدنت تسعريو ها من قصقاص إثيوبيا تحابرتان عصوباتان بزملكت إثيوبيا التكايدو بزعبا زلا نفتاتات من قصقاص ماتاتم تحابرتن زيادة حبريتا يأكد ما في إداناوي صراحات بزملكت إذا قداي ناب مريحنت ودب قريبو بزعبو سانيخم محلالف إيو تا آخرا مستودئين نحنا نصبحتو ناب أسمرات مليسنا انت اتي اب هلاوينا نحمد إدريس عواتي اب وبوتات نمدلاي تنقساقسا اتا بدله ناب كسلا تمليسا صباتا قصاب تقرب كا نقلي معالتات اب كسلا تتصبينا زبولو فتصم قب حق ازرح غي نمنتاي علامة ناب كسلا متسيوخن زنبره ونا يحبرنا سلمنتاي حقتات متواي تدليو طقمو انتاي ايو عواتي ابال من قصقاص حرنت بمنبارون من رقاق ديو ويس بواقع حقي نيجا من قصقاص حرنت التعبابي خان مغرابي اتو محمد سعيد ناود بزعبا حامد إدريس عواتي زغربو زانتاتا ترينا ابزي استفلا لي بزعبا عواتي تترخ اللو اتو محمد سعيد ادم محمد ادم إدريس بسير أبز أوانزي أبال هجراو بايتو إترا ززنتو وون بقار مرئي أما جمرتا شحنت شعتميتن 50 شعتن أبكتما خسلا محمد سعيد ناود شيخ محمد شريفن محمد يوسف إبراهيمن أبو فاطمان أبز تراخبو إيه أب من قصقاص حرنت إترا تودي به محمد سعيد ناود نعي أب من قصقاص حرنت نمودابو قب فور سودان مسيو ادميون فالت أين برنان مسجن مسأتو إدريس محمد آدم دلدر ركب كم زنبرني يفلت نيرو مستودبكو أب أتو إدريس محمد آدم نابا يزلا أخو كل دبيتات كهوبو حتيتني أنا جن أزين عايز ملكت مالت نسيجيو مسأتو إدريس محمد آدم فلتتنا كاب شحن شعتميتن 50 شمونتن يزدمر أب كايرو تمهاراي أبز نبر كل أوان كاب شحن شعتميتن 50 كلتين جميرو بزعبا هدرا وقداي حبراوي حبراو الرأيات تقداسنتن زنبرنا تمهارو بشحن شعتميتن 50 شمونتن مسأتو إدريس محمد آدم تراخبنا ناب كايرو نخمس تنحاتو سليز وصلنا أنا أب إيفا كيدة اتي ملختي كبصحلو تمزيزي بمسرة ازي ناب إيترا كيدة مسأتو إدريس محمد آدم بمرخاب كاب قصات إزيو زمساكو ملختي نقر قوة انتو خونه اتقارات إيرو قد خوينو زعقب ملسي اي هابنن أبزو ربو اغن أبزو وصلنا اللقوان بناي قزاء رؤسو من قدين مخاد دليت كم زلوون تردع كيليه بدحر أنا نسدرا بيت نمرأي نابكرن كيدي أبقو كل خفاء أتو إدريس محمد آدم بمن قد السودان نابكايرو بمخات أب إترا 5 سمعي أب كسلان كارتومن أب سراويت السودان وتهدرات زنبورو بلا إريتراوان أخيرات بمكيات أو وسائي زركبو بوليتيكان مراحتي انتدى أتنقساقسهم وتهدراو قبو أمن مفتسام دلوات مخانهم الرقابة سألو نسو بوغنو كمتي ازدليو تقبر مخانون قال أتولى أبقى سلام مستملسكو أتو إدريس محمد آدم زقدف لي مس أب سراوي السودان زركبو إتران كم زتأكبن ركبي مس آتم كتصلن تتحبر أب كايرو من الأخصاص تسدل لي مخانون تقلس دبداب صنيحاتني زمدنا مس أتو إدريس محمد بزملكت إزي تقلسكو خوينو مفتتات أب من قصقاص حرنت بزملكات كا مستودبكو بقطتا حلافي فتما كسلان كابيان كساب زوبا علي قدر كوينة تمدي به
مفتتات من قصقاص حرنة إترا أب كسلا تخشم الجرب خشم الجربان قدارفن كم زرقح كا نيرنا أبتج أنفرات مستمسرتي بزعبا مريحنك بزعبا مرقصات الدباب السرارحن يحطو مس مريحنك من الرخاب يتقلبو نيرميهم نزي بزملكات صبصباتنا مريحنك يحلف نيرو النزي بزملكات كاب مريحنك زوهاب زنبري ملسي بوليتيكاو عمان من قصقاص حرنة إترا بوليتيكاو قاسين مكياد حزبي من قحيو وتهدراو سرعات علامة أيقونن زبل يونيرو وقن مسرطات اتيت قلب النحيلة مسكادة بمرحنة من قصقاص حرنة قبائن مكياد أنفرات توكلتن تسدع بمحتاج أبزيز تبهلو قبائن وكل حطتات مسخوها مخانون جلسي أنا أبتز مرحوز نبركوش أنفر نبتي أبتي أبور سودان زكايد قبائن خصات مريسي الأمان إذا قبائن مس مرحنة من الليل ناي مጨረሻ ርኢቶን መፍላጥ እኳ እንተነበረ ምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ ግን ኣብቲ እውጅ መርገጻት ኣይቀየረን ወገነይ ነዚ መሪጾ ዝሰደደኒ መሰረታት ብዛዕባ ኣራእያ ምንቅስቃስ ሓርነት ዘንጸባርቐሉ ኣቶ መሐመድ ስዒድ ናውድ ብዛዕባ እቲ ጉባኤን ኣራእያን መርገጽን ምንቅስቃስ ሓርነት ፖለቲካዊ ቃልሲ ደኣንበር ዕጥቃዊ ቃልሲ ምክያድ ከም ዘይኮነ ንኣባላት ጨንፈር ከም ዝገለጽክዎ مس فلته ناب كسلا مسيئو أنا أب زي بلو أخبار مرحنة أنفر بمكيات بشيخ محمد شريف إبراهيم أبو فاطمان كاب جابر سليمان محمد عبد كاب وتهدرات زلوا ناتو بمرحنة أقومه أبتي بمرحنة دحري ممسرات نبتأ أخبارات تسويعه ويكون ترى أبال كوينة كقصل ويكاء مسترات من قصقاص حرنت كوني خليليات أم من قصقاص حرنت كي وصل مكان تواهي بني وقناي مسلم وين سري زخنو بروباغندا نان نافسو ما صنت إترا بزملكت نصبر إتو كم زلني قلي سلم أبزي زبلو أبادو تبقيسي زي كونس مس محبر تمهارو أب كايرو ركبيس لزنبرنن مس أتو إدريس محمد آدم قال آتيس لزنبركن أب سراوي السودان مس سرحو قال إتراوان صنوع زمدنا مسريتي لزنبركو إيو دخونا نزي سمعزي أتو سليمان عبد بممرحي كاب مرحنت من قصقاص حرنت إترا أفريسو نسو أب سوق طاهر سالم عمر إزازن أبتي أوان كاب دبوب السودان زنبرو دبدابي صحيفو تحستون أيتي دبدابتات محمد آدم قصير تفنش إلو سلا زخونة بزخونة من قدي مسؤو أيتي تحبابر ويبل نساتهم بوغنم نزي كله سلمي كاب لعلي إنا تخايدي سلمنتا يسوق كم زبالكو زحاتت ملأختي مستاز مسأتهم دبدابي تحاحيزهم سيدي لي نزي ملأختي مسنس أني أخيرا مسمرحنت من قصقاص حرنة إترات أليبس أتو محمد سعيد ناود أغلات مرحنت كسلام أبز ترخبولو أخيرا أب منغوين أم منغو من زنبري سممع كم زت حسوه بمقلاس تاز لأخوة دبداب أقرب كلهم بدي حرزق عازم ذناي مسلم قصقاص حرنة إترا زتبتخي كم زتبتخي بلس كلهم تبقصو يعني مسرات تقادلو حرنة إترا زندنا مسلم قصقاص حرنة إترا مسبتخو أب كلت مدايك انقصاقص نيرني قدماي أوشتي من قصقاص حرنة إترا يكون كابو وصائي مصر إتوتاي السامع إتوتات مس زلوان صبات مالت تسبيتات حزب إترا أبناء سنت قول من اتي انكو من قدي مجمار برتاوي تقادلو إيو زبل الرائية مس زلوان بمرخا أبدا سلام محمد سعيد آدم قصير محمد يوسف آدم محمود محمد علي كاب سيبل طاهر سالم محمد إدريس حج عمر حامد إزازن كاب وتهدرات السودان زترخوا أخيرات خايدو أبزي
أبزد السعب نتلتا تسمانيعنا أب إيترا برتاو تقادلو مجمار فلا عين إيترايان أب كل إذا علامة متقنات ثالثاً مفنجال كير رئي مسعار رابعي سمئتي حدش ولدو ودد خامساي تلاقي مسأتو إدريس محمد آدم رخصت مقبار تقادلو حرنة إيترا ويقاتي حقي من المسرات تبستخايد أخيبا أتو إدريس محمد آدم أبقى سلام مسيو ركب نستن من تسقاس حرنة إيترا تصبق تمزي اللي بمقلاس مزي ولدو ودب انتاي سن نهبو بمالت نس تحاسته سوق محمد آدم حاج إدريس ولد الشريك تم تقادلو حرنة ألجيريا نحنا وين تقادلو حرنة إيترا نقول زبل رئيتو أقربه إزي سن إزي بزيكا أتو إدريس محمد آدم ما كلهم أبتي أخيباز نورو صبات دقف رخيبو أتو إدريس بن أسمات نهاجرات نسا أيو سأنينيو تسم سعرتات نزترنف تخون يقبع بمالت فليز بلا رئيتو نيروا أما جرى شاقن أتي ولدو ودب تقادلو حرنة إيترا تباهيلو خصواح توسنه إزي زخون اللو أما جرى الشهر مفرق ناشحن شعات ميتين سوسان إزي استطقس أخيبا ناي عمام من مقال تخايدو أتو إدريس محمد آدم أو وسائي بوليتيكاو أبتال تفلي تقوم نحنا فقا أب السودان أو وشتن كا نهزبي تنقصاقس بحرزة أخيبا بقطتا مسأتو مس أب كايرو زنبورو تامهارو إدريس غلاوديوس محمد صالح حمد إبراهيم محمد بليناي محمد سعيد عنطاقة سوء سعيد حسني محمد إبراهيم عمار رخطب بمكياد بزعبات حائن مرقصاتنا أبرتاو تقادلو من حزب من النقاح تكايدو طلبنا أب السودان ريتونا نمجلاس طب أقرب برتاو تقادلو كم زعقب نمقبار أو وشتي مسرتات تنقصاقسنا عبيد دفقاء رخيبنا أو وشت هدر مس فرج جمعان عثمان حاج محمودن تلتي سيفل أب بوليس كا مس موسى محمد هاشم عمر خليفان عبد الرحمن سباكن تراخبنا زخاء يا ثاني مجمريا وهيو أب علي قدر أب باركان مستي أبتي زبال لعل تسمع النز نبرو الشيخ محمد والداود ود سيدنا مصطفى من الرخاب بزح سعرنا برتاو تقادلو نمجمار تمز مرحوب زلوم ناي دباي ودق تمكرو صره مغزاتي بزنبرو مرغز مس حزبي بزلوم صبق زمدنان مزباغاش باركان بزلوم سفيح افلطون نزي حيال امام زبطع حامد ادريس عواتي ايو زبل امنت سلازنبرنا شيخ محمد والداود نعواتي عقبو يخيل يو إلنا سلي زغمتنا كنرخبو سعرنا مشانق محمد والداود استراخبه آدم محمد حامد بندفل موسى محمد هاشم بوليس محمد آدم قسير آدم عبد الرحمن عثمان شباشكي جعفر حاج طائف بوليس عمر خليفة بوليس الأمين كرار إيون زيوم استطقوا السبات مس شيخ محمد كراخبو وصراب مس دبرو من قصقاس حرنة إيترا سلز فلتت مسلمان أبو بكر قال أيون نبتو بوتا سددت وغن جبها سل زتلا أخو جن أبتا أخيبا أي تساتفون بتحرزة أخيبا درجة دحري 4 أوارح مس عواتي قطتها ورخطب بمكيات ناي جنزبن برتن حجزات خبرولو مخانو بمقلاس أبصراوي السودان مثل نبرو صلاة كم زت أساس ارتقبره بدحرزي تحقق جنزبن نبرتن نمركب عبرتي عارض من قصدي إثيوبيا قلي حبريتا سلز رخبت برت كب جمره زعبا حامد ناي وشتي خونه ناي وصائي تبابيون حبريتان نمركب عبرتي عوتن قساقسه
عواته ግን بمسጢር እዩ ዝንቀሳቀስ ነይሩ ክሳብ ግዚኡ ዝኣክል እንታይ ይሐስብ ከም ዝነበረ ኣይገለጸን መንግስቲ ኢትዮጵያ ንሓመድ ቁልዕ ተጻብኦ ከይርአየ ኣብ መጻ ወዲያ ክሳብ ዘወድቕ ጽዑቕ ምክትታል ይገብረሉ ነበረ መንግስቲ ኢትዮጵያ ብፍሉይ ኣገባብ ሓመድ እድሪስ ዓዋቴ ናብ ሜዳ ክወፅእ ምዃኑ ምስ ኣረጋገጸት ኣብ ምህዳን ሸፋቱ ልዑል ተመክሮ ዝነበሮም ምሩጻት 40 ፖሊስ ንሓመድ ዓዋቴ ንምሓዝ ለኣኸት እቶም ፖሊስ ናብ እንዳ ዓዋቴ ኸይዶም ኣይረኸብዎን ካብታ ዕለት እቲኣ ጀሚሩ ሓመድ ኣብ ገዝኡ ኣይሓድርን መንግስቲ ኢትዮጵያ ኣብ ዝካየድ ምክትታል ሓመድ ዓዋቴ ምስ ክንደይ ርእሱ ምዃኑን ዓይነት ዕጥቆምን ዝነበሮም ብረትን ምስ ፈለጠ ኣብ ኣዳል ከዓ ተእክብዎም ፈተኑ ምስ እዚ ናይ መጀመርያ ምሩኽ ባይረቕ እዩ ወታደራት ኢትዮጵያ ምስ ተበብዎ ንብፀቱ ንሱ ናይ መጀመርያ ጥይት ከይተኮሰ ዝኾነ ሰብ ጥይት ከይትኩስ ሓተተ ዕጥቆም ዝነበሩ ብረት ኣብ ርእሲ ውሑልስ ናይ ቀደም ጠባናጁን ጣልያንን ኮይኑ ዘተኣማምን ኣይነበረን ሓመድ እድሪስ ምስ ጸላኢ ገጽ ንገጽ ምስ ተራኸበ ብዕለት ሓደ ወርሒ 1961 ናይ መጀመርያ ጥይት ተኪሱ ብጾቱ ሒዙ ከዓ ኣዝለቐ ምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ ኣቀዲሞም ብዛዕባ ምንቅስቃስ ቲሓኤ ይፈልጡ ስለ ዝነበሩ ንሓመድ እድሪስ ዓዋቴ ኣብ ጎቦ ሃውራ ትረኽብዎ ቆፀራ ፈልየምሉ እኳ እንተነበሩስ ኣባል ቲሓኤ ተቐማጢ እቲ ከባቢ ሼክ ዓሊ ብዛዕባ እዚ ምስ ፈለጠ ናብ ዓዋቴ መልእኽቲ ልኢኹ ንኸይራኸቦም ሓበሮ ሓመድ ዝኾነ ርክብ ምስ ምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ ከም ዘይነበሮ ከዓ ኣረጋገፀ ነዚ ተራኺ እዚ ድሕሪ ምንባብ እምበኣር ኣብዚ ዝስዕብ ነጥብታት ንበፅሕ ቀዳማይ ምፍንጫል ኣብ ምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ ካብ መጀመርያ ማለት ካብ 1960 ከም ዝጀመረ ካልኣይ ኣብ ምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ ዝተፈንጨሉ ካልኦትን ንምስራት ቲሓኤ እጃም ከም ዝነበሮምን ሳልሳይ ብምኽንያት መፈንጨሊኦም ኣብ መንጎ መሪሕነት መሰረትን ዝነበረ ናይ ኣራእያ ፍልሊ ምዃኑ መሪሕነት ነቲ ምንቅስቃስ ከም ኣገባብ ቃልሲ ፖለቲካዊ ምንቅቃሕን ዝርጋሐ ምንቅስቃስን ሓርነትን ክብል ከሎ እቲ ካልእ ሸነኽ ምጅማር ብረታዊ ተጋድሎ ምድጋፍ እዩ መሐመድ ስዒድ ናውል ኣብ ውሽጢ ምንቅስቃስ ሓርነት ዝነበረ ምፍንጫል ሓመድ እድሪስ ዓዋቴ ብኸመይ ከም ዝወፀ ኣነን ትኩኡን ይሕለጎን ኣብ ወርሒ 1961 ኣብ ከሰላ ምስኡ ኣኼባ ቅድሚ ምኻድና ምስ ሓመድ እድሪስ ዓዋቴ ንምርኻብ ፈተነታት ኣካይዶ እኳ እንተነበርናስ ኣብ ዛዕባ እዚ ንዓና ኣይሓበረናን እንታይ ደኣ ኣብቲ ምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ ታሪኽን ዘርእስታ መፅሓፍ ንዓዋቴ ንምድላይ ዝቆመት ብስሌማን ኣቡበከር እትምራሕ ጉጅለ እትቀወም ኣብታ ኣኼባ ከም ዝተወሰነ ክሳብ እትምለስ ከም ዝተጸበነያ ንዓዋቴ ንምርካብ ከም ዘይከኣለትን ፀብጻብ ናባና ከም ዘቕረበት ገይሩ ጽሒፉ እዚ ኣበሃላ እዚ ካብ ሓቂ ዝረሓቐ እዩ ኣብ ህላወና ኣይቆመትን ምዕራፍ 10 ኣብዚ ምዕራፍ ማእሰርቲ ኣብ ትሕቲ ዝብል ኣርእስቲ 8 ጉዳያት ዝቐረቡ እኳ እንተኾነ ኣነ ግን ብዛዕባ ካልኣይትን ራብዓይትን ጉዳያት ጥራይ እየ ክዛረብ እቲ ካልኣይ ብዛዕባ እሱራት ዓለም በቃ ኣባላት ምንቅስቃስ ሓርነት ዝብል ይኸውን ከሎ እቲ ራብዓይ ብዛዕባ ምስዳድ እሱራት ናብ ኣዲስ ኣበባ እዩ ብዛዕባ እዚ ክልተ ጉዳያት ኣብ ዝርዝር ቅድሚ ምእታው እቶም እሱራት ንፖሊስ ግንዳዕ ንምውፃእ ፈቲኖም ዝብል ክሲ ገለ ሓበሬታ ክህልወና ይግባእ ቀዳማይ ጉዳይ ምእሳር ኣባላት ምንቅስቃስ ሓርነት ምኽንያቱ
ተሳትፎ ኣብ ምዕዳብ ነቶም ፖሊስን ብመንገዲ ኩሱስ ቁፅሪ ሓደ ነዚ ዕላማ ዝተኣከበ ገንዘብ ምሃብን ካልኣይ ብዛዕባ ጉዳይ ዝተኣሰሩ ሰባት ቁፅሮም 24 ኣብ ኤርትራ ናብ ኣዲስ ኣበባ ከም ዝተመሓላለፉ ክልተ ከዓ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ተወሲኾሞም ብድምር 26 ሰባት እዮም ሳልሳይ ካብኦም 7 ሰባት ተፈቲሖም ናብ ኤርትራ ተመሊሶም ራብዓይ ብዝተረፈ 19 ሰባት ናብ ቤት ፍርዲ ቀሪቦም ካብ መደበር ፖሊስ ስድስተኛ ጣብያ ናብ ቤት ማእሰርቲ ኣለምበቃ ተመሓላሊፎም ሓምሻይ ኣብ ቤት ፍርዲ ዝቀርቡ 19 ሰባት ዝቀርበሎም ክሲ ናይ ኢትዮጵያ ገበነኛ መቅፃዒ ሕጊ ቁፅሪ 250 እዝባር 252 እዝባር 36 ብምጥቃስ ንخصوصات ኣብ 1950 ጀሚሮም ንኤርትራ ካብ ኢትዮጵያ ንምንፃል ዝዕላመው ማሕበር ሸውዓተ ብዝብል ስም ዝፀውዕዎ ሰልፊ መስሪቶም እዚ ታ 1950 ዝብላ ዘሎ በቆፃፅራ ግእዚ ይተናገሩ ምንቲ ኩሱሳት ገና ምስ ዘይተተሓዙ ብፆቶም ሚስጥራዊ ኣኼባታት የካይዱ ነፍሲ ወከፎም ከዓ ኣብ ወርሒ ክልተ ግዜ ካብ እቶቶም ነቲ ውድብ ይኸፍሉ ነይሮም በዚ ኣገባብ ዝተኣከበ ገንዘብ ገይሮም ኩሱሳት ኣብ ከተማ ግንዳዕ ንዝርከብ ፖሊስ ካብ መንግስቲ ኣውፂኦም ናብ ምዕራባዊ ቀላ ምስ ዘለው ሸፋቱ ንኽፅምብሩ ገይሮም እቲ ዝተኣከበ ገንዘብ ንመግዘኢ ስንቅን ብረትን መተክትን ወይ ዲናሚት መግዘኢ ንኽውዕል ክሳብ ቁፅሪ ሓደ ተዋሂቡ ብዘይ ካዚ ኩሱሳት ቁፅሪ 18-19 ኣብ ኣዲስ ኣበባ ንሓደ ወፃእተኛ ናይ ኤርትራ ኸይዶም ምስ ኩሱስ ቁፅሪ 2 ተራኺቦም ዕላማ ናይቲ ውድብ ማለት ምንፃል ኤርትራ ካብ ኢትዮጵያ ንኸረድኦም ኣዕጊቦሞ ዝብል እዩ ኣብዚ እምበኣር ዘለኒ ትዕዝብቲ ከስፍር ኣብቲ መፅሓፍ ቅዳሕ ናይቲ ሰነድ ብቋንቋ ኣምሓርኛ ሰፊሩ ኣሎ ብተወሳኺ ኩሱሳት 18-19 ኣብ ኣዲስ ኣበባ ንሓደ ወፃእተኛ ኣብ ኤርትራ ብምኻድ ምስ ኩሱስ ቁፅሪ 2 ተራኺቡ ዕላማ ናይቲ ውድብ ማለት ምንፃል ኤርትራ ካብ ኢትዮጵያ ንኽርዳእ ኣዕጊቦሞ ይብል ኩሱስ ቁፅሪ 18 ወረደ ገብረ ዮሃንስ ኩሱስ ቁፅሪ 19 ግርማይ ገብረ መስቀል ኩሱስ ቁፅሪ 2 ከዓ ካሕሳይ ባህልቢ እዮም ኣቶ መሐመድ ስዒድ ናውል ኣብ መፅሓፍ ቋንቋ ዓረብ ገጽ 271 ብተወሳኺ ኩሱሳት ቁፅሪ 8 ቁፅሪ 19 ኣብ ኣዲስ ኣበባ ንሓደ ወፃእተኛ ናብ ኤርትራ ብምኻድ ምስ ኩሱስ ቁፅሪ 2 ተራኺቡ ዕላማ ናይቲ ውድብ ማለት ምንፃል ኤርትራ ካብ ኢትዮጵያ ንኽረድእ ኣዕጊቦም በማለት ተርጉሞሞ ኣብዚ እምበኣር ኩሱስ ቁፅሪ 8 ክበሃል እንከሎ ዓብዱ ከራር እዩ ኣብ መንጎ እዚ ክልተ ሰነዳት ብምግርጫው ካበይ ዝመፀ ናይ ማሕተም ጌጋ እዩ ደኾን ይኸውን ናይ ማሕተም ጌጋ ኣይመስለንን ኮነ ኢልካ ዝተገበረ ነገር እዩ ክሳብ ቁፅሪ 8 ማለት ዓብዱ ከራር ኣባል ሃገራዊት ሽማግሌ ኣብኡ ምእታው ምስ ሓደ ወፃእተኛ ምርኻብ ምግላፅ ዕላምኡ ኣቶ መሐመድ ስዒድ ኣብ ገጽ 266 ብዛዕባ ሃገራዊ ኮሚቴ ንዝፀሓፎ ዝሰማማዓሉ ንኣንባቢ ኣብ ከምዚ ዓይነቱ ኩነታት ምቋም እቲ ሃገራዊ ሽማግሌ ቁኑዕ ከም ዘይነበረ ገይሩ ንምቕራብ እዩ ንዝቐረበ ክሲ ግንዳዕ ፀረ መንግስቲ ንምልዓል ተሳቲፍኩም ዝብል ኮይኑ ብሓደ 2 ብ3 ጀሚሩ ክሳብ 26 በፂሑ ካብኣቶም 7 ሰባት ክፍነው እንከለዉ 19 ሰባት ኣብ ቤት ፍርዲ ቀሪቦም እቶም ኣብ ቤት ፍርዲ ዝቐረቡ ብዘይካ ካሕሳይ ባህልቢ ወረደ ገብረ ዮሃንስን ግርማይ ገብረ መስቀልን
كسي حادة يونيرو نظام سلسة جن مس وقعتنيا من رخاب مقتاب زبل كسي توسيخوه أحساي بهالبي إذا كسي إزي بمسكر سلس ترقاقسي بسلسة عمتات تفريدو انتوني أتو محمد سعيدنا ودنزو قدائزي كم قدائي هدراوت شما قلي خغربو يفتن نمبر نخالقات أبالات من قصقاص حارنة إترا نزو قدائي بزلوهم متأثار يخون سندات عبيت فردي كيف توقون يخون نمبر قيسيئيو أتو محمد سعيدنا ود أما صحف قصري التميتن حمسان حمشتين بزعبا أزو قدائزي وعوع مع صيرتي أوشتي هدر لعلواي مريحنة التقصر هاقراوت شما قلي أسمرا أون يتغالل هاقراوت شما قلي أما جمريا ورحي عسرت حدا شحن شعة ميتين سوسان سلستن تأسيرا يبل أفزيقن وتم أبالات مأكلاي مريحنة أسمرا زنبورو محمد برهان حسن أحمد الدين عبد القادر يترفسي نتي بصايبو من مصرات من قصقاص حارنة صالح يون أي ذكرون أبديت التميتن حمسان حمشتين نزيز السعب أسفيرو يركب تفليم التلقاء البوليس نظام يسعبو طب أبالات هاقراوت شما قلي أسيرو إسماعيل حج محمود طبقة قلعي جومترا عبدو كرار